السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين، ان شاء الله بخير. اليوم راح اسوي تحديات انا وجعفر وحسون بس يتفرج. بما انه طلبتوا بالتليجرام سووا لي تصويت وطلبتوا بالتليجرام نسوي تحديات اكثر من لو خيركم باقي مقاطع، واللي يطب بالتليجرام مالتي كل فترة اسوي تصويت. ولا تنسون حساباتي بال description، حساب جعفر الانستغرام وحسابي وباقي الحسابات و like بالفيسبوك. يلا نبدا التحدي. التحدي هو انه نشيل هاي الكونية ام 50 كيلو مساحة 10 مترات خمس مرات، يركض لمدة دقيقه، كون يكمله، واللي يخسر ياكل طماطه خايسه. طماطه خايسه. يلا نبدي بالتحدي. هسه راح نبدي بالتحدي. هذا الخط فاصل وهاي الكونية ام 50 كيلو وهذا المؤقت، هذا المؤقت لمدة دقيقة كاملة، كون يروح ويرجع خمس مرات. هذه المسافة تقريبا 10 مترات. يلا يبدي التحدي. اول شيء جعفر. هسه بدأوا التحدي. هسه راح نبدي. خليه يشيل كونية. واحد، لا، هيك واحد، هيك. انا اقول ابدي ابدي، اوقف بس، خلي شغل المؤقت. واحد، اثنين، ثلاثة. توصل الباب جعفر، توصل الباب، توصل الباب. ارجع ايده، طخ الباب كل. مو سريع، مو ركض، ما في داعي. لا بعد جعفر تاخذ خشبه مني. ثلاثة. توصل هنا جعفر تاخذ خشبه. صار واحد. هاي ثلاثة، تخسر. روح. هاي اثنين، ثلاثة. ثلاثة بقى اثنين. يلا بعدك واحد. بقى اثنين، بقى واحدة ولا اثنين. يعني واحدة بعد. خسر. يلا stop. جعفر خسر. هسه انا ابدي التحدي، راح ابدي التحدي. سؤال دقيقة واثنين بس بعد ما راجع دقيقة وواحدة ثانية. انا راح ابدا بالعقاب، شوفوا خلاص. الله، هسه راح ابدي بالعقاب. شو تقول، اخسر ولا افوز؟ يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. حنبدي هسه العقاب. بدأ الوقت. واحد، اثنين، ثلاثة، بدأ. لا، وقف وقف، هذا الخط. تعال. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، بدأ الوقت. هسه حيبدي عمار. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد، اثنين، حتى نص دقيقة. اثنين، اثنين، حتى عايز ثلاثة، ثلاثة. دقيقة تقريبا حسب. أربعة. سوي خمسة. لكن صار ستة. غلط. هذا الوقت. خسرنا. هذا. هذين التحديات هيك، مو ذول جماعة البسكويت وجماعة السوالف التعبانة، هيك تحديات تصير. صراحة بدي العقاب اختار اخيس طماطم بيه. اخيس فد حمضات خايسات. اختار واحدة يعني فد مرة خايسة. هاي شوفوا شلون مقطنة فد مرة. صاحب العقاب جعفر كله ياكل الطماطم، يعني مو كله ياكل من عليه. اكل؟ ايه جعفر. روح اكل. خلنا جحفر، خلنا ما يصير، خلنا روح. يلا روح، كل حتى لو تاكل نصها تبلع ملايتها، ابلع ملايتها روح. هاي حتى لو تسوي. يلا روح، لازم عقاب، لازم يتنفس. يلا ابلع ملايتها. اعتبره معجون. جيب ملح. يلا جحفر اركض. كمل، يلا كمل الطماطم. كم هاي طماطم؟ هاي اصلية هاي. انا اختار عند هاي طماطم. لا وي، هاي اختار لي واحد. يلا كلها جحفر، لازم تاكل نصها حتى لو نصها. يلا حتى لو نصها. من نصها بيده. يلا اكل اكل. يلا بعد عمي العقاب مالتي. حسوني تلحق من كيف تقول لي وين؟ تقول لي وين؟ يلا حسوني تقول لي وين واحد شو اسمه؟ اكل هاي. يلا روح جحفر، روح كل. كل حد حسوني ما يقول كافي. حسوني. ها. بعد؟ كافي يلا. هاي كافي، حسوني قاعد كافي. هسه العقاب مالتي. هسه انا حط عقاب العمار ونبدي بالعقاب. يلا. راح يعطيني طماطة حلوة، يعني طماطة شوية واحدة سنقي هيك خفض. اعطيه واحدة. هذا مرتبة. شو الريحة؟ يلا كلني. استغفر الله. يلا يا خاشم مين ياكلها؟ هسه اقوم اشيلها، ترى لا تقول كلب كافر تشوف من انا اخلص. استغفر الله. قوم جيبها. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني هاي عقب قلب جوف. شو خايسه، حتى الجهاز جاي خايسه. عرفت؟ تعال شوف، تعال وقف هنا شوف الكلمة. على حلاوة، على ملوحة، على كمل العقاب. الله. بعد بعد بعد. بعد بعد. طماطم. بعد بعد نصر. حلو. حسون يلا شوف تكمل. كان شنو خيسه، استغفر الله. طعمه خيسة ما كمل. حسون يلا. طماطة شوي هاي. يلا حسوني. واحد، اثنين، ثلاثة، يلا ادينا 5 دقايق. شيلها افتح حاول. يلا لا كان. كافي، كمل العقاب. الحمد لله. لا حدا يقول طماطم شو مرت هيات هسه طلع. ويصير نادر، يصير نادر براسي خليه يجي ياكلها. هاي خوش طماطم. يمكن بطني حمضت. وهذا حسني. واكل والله. تعال اكله واحده، تعال اكله واحده. اصغر واحدة، اصغر واحدة، اصغر واحدة. اكله واحده. طوق ايش بيك لك؟ طيب. اصغر واحدة لك هاي، اصغر واحدة. واحده واحده بحي. ما بقى شيء، ما بقى شيء. اصغر واحدة لك هاي. وفي ختام الحلقه، يا رب يعجبكم هذا التحدي البسيط. لا تنسون الدعم والقادم اجمل. لا تنسون حسابات في ال description. انت شنو تسوي؟ وبالنسبه للهدايا مال طلباتي، فائزين ان شاء الله بالمقطع الجاي نعلم من فائز، وانتظرونا. القادم. مع السلامه، مع السلامه. السلام. والله التحديات القادمه احلى.